حلقة جديدة، أهلا بيكم. السلاحف هذه الحيوانات الأليفة أغلبهم يعني. كنت عملت حلقة قبل كده عن كيفية تجهيز حوض سمك الزينة. النهاردة بقى هنتكلم عن السلاحف. ابن سليم طقت في دماغه إنه عايز يجيب سلحفة، وبناء عليه لازم العبد لله يذاكر كويس عشان نعتني بيها ونحافظ عليها قدر الإمكان. تعالوا نعرف أهم الاحتياجات الأساسية عشان نربي سلحفة مصرية. أول حاجة لازم تعرف تفرق بين السلحفة المصرية الصحراوية والسلحفة اليونانية. ده شكل السلحفة المصرية الصحراوية، هتلاقي الصدفة بتاعتها سادة خالص. أما السلحفة اليونانية زي ما انتوا شايفين هتلاقي الصدفة بتاعتها مليانة نقط، يعني صدفة منقطة. طيب هنعرف السلحفة صحتها كويسة ازاي عشان ما يضحكش عليك في واحدة عيانة؟ أول حاجة تبص عليها هي عيون السلحفة. لقيتها مرغرغة، بتطلع عماص، بتدمع كتير، منفخة، اللون الاسود بتاع العين نفسه مطفي، دي كده فيها مشكلة. مش بس كده، نبص على الصدفة بتاعتها نطمن ان معلهاش اي فطريات، او بمعنى اصح بياضات زي ما بيقولوا معظم المربين، وطبعا تكون خالية من اي كسور. نبص بقى على رجليها وديلها، ولازم نتأكد ان مفيش اي جروح مدممة، مفيش اي التهابات، مفيش اي انتفاخات. ونفس الكلام بالظبط ينطبق على محيط راس السلحفة. اخر اختبار وانت بتشتري السلحفة يكون معاك حتة خص كده، تحاول تقرب لها من بقها، والله اكلتها يبقى خير وبركة. هو مش شرط لازم تاكلها في ساعتها، لانها ممكن تكون مفزوعة من الشيلة، مكان غريب، انت طبعا شخص غريب، كل الكلام ده. لكن لو اكلت ده تتأكد ان صحتها كويسة قوي. اشتريتها خلاص وجبتها البيت، اخر اختبار تطمن ان صحتها زي البومب ومفيش فيها الحمد لله اي مشكلة. ايه هي بقى؟ اول لما السلحفة تعمل بيبي، انا عارف يا فعلا، لازم تطمن ان البيبي ده مفهوش اي حاجه بتتحرك، بمعنى اصح تكون السلحفه خاليه من اي ديدان معويه. ده موضوع مش مرعب وما يخوفكش، لانه علاجه مش صعب وسهل يعني، بس برضو عشان تطمن ان يعني الموضوع ده ما يعديش حد عندك، ما لو عندك سلحفه تانية ما تعديهاش، الكلام ده كله برضو ما تستقلش بيه. طيب يا عم هشام، اجيب سلحفه مصريه صحراويه زي ما بتقول ولا سلحفه يونانيه؟ شوف، الاتنين لازم لهم رعاية كويسة، ولكن والله أعلم بيتقال إن اليونانية، السلحفة اليونانية يعني حركة شوية، بتاكل بسرعة، بتتحرك، يعني إيه، مش زي السلحفة المصرية الصحراوية. التانية بقى بتتكسف، تعملك فيها عروسة، تقعد أسبوع ما مش عايز تاكل خالص، بتشرب بالعافية، حدوته بقى عقبال لما تشوف المكان وتدرسه والبيت الجديد والكلام ده كله. مهم قوي كمان حجم السلحفة. طبعا لما تروح لاي تاجر يقول لك والله خلي بالك ان السلحفه دي نص كف وربع كف وكف، وليهم كده وحدات قياسيه غريبه جدا. لكن القانون العام كل ما تكون السلحفه حجمها كبير كل ما يكون صحتها افضل ومستقره اكتر. طيب السلحفه محتاجه ايه بقى؟ ده السؤال المهم واهم من السلحفه نفسها. لازم نعرف اول حاجه ان السلاحف عموما معرضه او مهدده بالانقراض، فطبعا اصلا ان موضوع بيعها والتجارة فيها هو حاليا طبعا محرم او ممنوع بمعنى اصح، عشان نحاول نمنعها من موضوع الانقراض ده. تاني هام ان السلحفة مش لعبة بمعنى اصح ان هنجيبها في البيت كحيوان اليف. طبعا هي لا حول لها ولا قوه، ولا بتعض ولا بتخربش، هي غلبانه خالص في حالها. هتقول لي طبعا يا عم هشام انت لسه قايل لنا انت جايب واحده المحروس وطقت في دماغ ابنك. ايوه حلمكم عليا، انا قلت كده فعلا. لكن تعامل السلاحف عموما معامله الاسماك بتاعت اسماك الزينه يعني في الحوض، بمعنى اصح بتجيب لها المكان اللي انت هتخصصه فيها وتاكلها، تشربها، تديها يعني الجو بتاعها العام. انما بقى تشيل فيها وترجرج فيها ومن ايد لايد تكبر وتزيد، وجو السبوع ده ما ينفعش خالص. تاكد ان السلحفه منك هتفنيخ. تعالى بقى نيجي لموضوع بيت السلحفه. الصراحه انا دخت حرفيا ان الاقي ما يسمى ببيت السلحفه، وكتبت على الفيسبوك بيت للسلاحف او بيت السلحفه. كل اللي ظهر لي عباره عن علبه خشبيه او علبه خشب كده،
باحجام يعني مش كبيره قوي، حاجات متوسطه وحاجات صغيره، وشكرا على كده. وهتلاقي حد بيقول لك بقى ده الخشب يا باشا كونتر ويعيش ومتين، وحد يقول لك لا يا باشا ده الخشب معزول من تحت وضد البكتيريا، وده بشباك سلك عشان الحيوانات الجارحه والفئران ما تاكلهاش، وده بإزاز متفيم عشان ما بتحبش تتكشف على الناس. واضرب بقى في العلالي يا باشا اسعار 900 و1500، واللي هيوصل لك في الاخر برضو حته علبه خشبيه وشكرا. لحد ما وقعت على جروب فيه اكتر من حوالي 10,000 عضو او ممبر اسمه مدرعات النينجا. ادمن الجروب ده حرفيا فاهمه جدا. لحظه، انا مش بسوق للجروب وبس، انا بشكر صاحبه الجروب جدا. ليه بقول كده؟ لان اول حاجه لقيت صندوق اللي هو بيت السلاحف جاي لي، مقاسه حلو جدا، حوالي 60 طول، 60 سم طول في 30 سم عرض في 10 سم ارتفاع. وطبعا الصندوق فيه بيت معمول كده السلحفه عشان طبعا ما يبقاش كله معرض للشمس، يبقى فيه جزء للظل السلحفه تحتمي فيه من حراره الشمس. بس كده؟ لا استنى، الصندوق زي ما انتم شايفين متزوق ومتلون ومتكلف ومعمول في كده حركات شيك، فشكله جميل عموما حتى لينا احنا، يعني مش بس للسلحفه. وهتلاقي بقى على الجدار بتاعه كده نجيله صناعي و ده شكل البيت بشكل عام. البيت بقى كمان مش بس كده، جاي معاه كيلو بيتموس وهي التربه الزراعيه اللي بتمشي عليه السلحفه، وجاي مع التربه البيتموس دي زي تربه صغيره كده، حاجه يعني ايه، مطهر للتربه عشان بقى مع الوقت والاستخدام حشرات مش عارف ايه ما تتكاثرش في التربه دي، ما تبقاش بيئه خصبه للبكتيريا فتموت السلحفه بتاعتك. ودي نقطه انا مثلا ما كنتش اعرفها خالص، ولا حد يعني او حد داخل حتى الموضوع ده هيسمع عنها يعني الا بالصدفه. تمام. كمان جاي مع صندوق ايه؟ جاي معاه كمان ازازه زيت مش زيت اكل جاي معاه ازازه زيت صغيره كده، وسفنجه بعصايه دي معموله انها بترطب صدفه السلحفه وتلمعها شكل يعني تخلي شكلها تشايني او شكلها جميل يعني. كمان جاي مع الصندوق كيسين حاجه اسمها سيبيا، حاجه زي البودره البيضه كده، بودره سيبيا دي معموله انها بتدي للسلحفه الكالسيوم اللي محتاجاه. تمام. وده طبعا بيتحط كل اسبوع مره على الاكل بتاعها وبنسبه قليله خالص. وموضوع السيبيا المبشوره دي اصلا عشان تتبشر وقبلها تتجفف، هي مدياك الموضوع جاهز خلصان مخلص. بس كده؟ لا، مدياك كمان كيسين احجار ملونه شكلها مبهج. طبعا السلحفه بتعيش في بيئه فيها صخور واحجار وبتاع، فهي كمان مديهم لك شيء جمالي انت بقى ترصهم بذوقك ومزاجك. والسلحفه كمان بنحاول نوفر لها البيئة بشكل ايه، يعني بنحاول نقلده، بنحاول نقرب لها الدنيا. غير بقى انها على الجروب مهما تحط استفسارات بترد عليك بمعلومات كاملة حرفيا. تمام. والمعلومات انت بتتعامل كأنك حد لسه بتفهم المعلومة عادي. غيرك بقى بيتعامل معاك، في ناس تانية يتعامل معاك انك انت ما بتفهمش وجهول وبتجيب الحاجة مش فاهم انت اللي جايبه، بتتعامل معاملة فيها نوع من انواع التنمر. الكاركتر او الجروب ده عموما معاملته راقية جدا. تمام. استنى بس، انت عمال تقول لنا بقى السلحفة والبيت، انت ضحكت علينا. فين السعر؟ كام 1000 جنيه خالص. تمن كل الكلام ده ب 250 جنيه فقط. طبعا يعني سعر انا اتفاجئت انا كمان، سعر زهيد جدا، وفي نفس الوقت الكونتنت حاجات كتيره جدا. يعني الواحد لو جاب علبه وجاب كل التفاصيل دي اكيد مش هياخد في المبلغ في كل ده 250 جنيه. لو قلت له 500 جنيه 600 800 جنيه هبقى مبسوط، لان فيها كل حاجه. هي بتبيعه ب 250 جنيه. تمام. و انا شايف انت لو جبت البيت ده وبعته تاني على الفيسبوك ماركت بليس والله هجيب لك اكتر من كده بكتير. لان انت او انا يعني لما جيت اشتري بيت قبل ما اتعرف على الجروب ده، انك تجيب كيلو البيتموس احسبه والاحجار دي احسبها، احسب كل التفاصيل دي، اكيد بره ال 250 جنيه خالص. هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن ونتقابل في حلقة جديدة.